اخواني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى الاخوان انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناه الكترونيات السيمو. اليوم الاخوان عندنا هذا مجفف الشعر النوع طوروس. المشكل المطرح فيه اخواني هو انه تنخدموه الخدمه في ليطا الاولى العاديه تيخدم مزيان هكذا، ولكن اخواني فاش كندوزو لا بوزيسيون الثانيه يعني السرعه الثانيه، المشكل اللي مطروح فيه اخواني في السرعه الثانيه هو انه ما تيدوش هكذا فوقاش كيخدم حتى تنحركوا هذا البوطون هذا واحد شويه. ها اذا خليكم معايا اخواني، اليوم غادي نشوفوا طريقه ان شاء الله باش نصاوبوا هذا العطل. اذا كما قلت لكم اخواني، المشكل مطروح عندنا هذا مجفف الشعر في السرعه الاولى تيخدم مزيان، ولكن في السرعه الثانيه تيقطع. اذا كل ما غادي نقوموا به اخواني غادي نحاولوا اننا غادي نفتحوه ان شاء الله. نحلوا له هاد لي دو فيس اللي كاينين عنده. اذا المشكل اللي كاين عنده مطروح باين راه مطروح غير في هذا الكونتاك، وسيرتو هذا الكونتاك هذا اللي عنده علاقه مع الفونتيلاتور، يعني السرعه الثانيه ما خداماش، يعني خصك ديريغلي يعني تتحرك شي شويه عاد كتخدم اخوان. اذا بعد ما حيدنا هاد الفيسات اذا غادي نقوموا بالفتح ديالو. نحاولوا اننا نفتحوه يعني غير بشويه اخواني، لان هذا النوع خصنا نحاولوا عليه باش ما يوقعش فيه شي كسر. ما نفورسيوش اخواني عليه. إذن بعد ما حيدنا هذا الكوفر البراني اخواني، دابا غادي نحاولوا اننا نطلعوا هذا الكومبارتيمون موتور ونشوفوا شنو كاين فيه لداخل. هو للاشاره اخواني يعني راه كاين بعض الصعوبات في الحلان ديالو، يعني الانسان يمشي معاه دقه دقه باش ما يوقع حتى شي كسره. نحاول اننا نفكوا الامور يعني غير بالسياسه اخواني، ما يكونش عندنا اذا غادي نحيدو هاد السيبور ديال هاد لي كوموند هادو اخواني، وهنا غادي نخرجو لا بلاك ديال اللي كتحكم لينا في الموتور او في لي ريزيستونس ديال لا بلاك اخواني. غادي نحاولوا اننا نجبدوها عندنا هكذا وهكذا اخواني. غادي نشوفوا هاد لا بارتي ديال لا كوموند ونكللو علاش هذاك الكونتاك اخواني ما تيدوش مزيان. غادي نحاولوا اننا نحيدو هاد جوج ديال لي فيس
باش نليبيريو اخواني الكابل عندنا مزيان كدا. ها هنا فوالا. اذا هانتوما اخواني حنا نشوفوا تجميع كاملين هذا المشكل اللي مطروح لنا في هذا الكونتاك. هذا الكونتاك اللي غادي نخدمو عليه هو هذا. نحاولوا اننا نيطويو شيئا ما اخواني. نطويو غير المكان مزيان لان تيبان لي راه في حاله شويه بحال الا هذا الكونتاك هذا راه مابقاش كيوصل مزيان اخوان. الكونتاك اللي تنهضر عليه اخواني هو هذا وهذا. من بعد ما لقيناه شويه مزيان نحاولوا اننا نرجعو المكان ديالو. لو ان الخيط غادي يبقى غير باش نديرو واحد ليسي ونشوفو الامور اخواني واش راها ولات مزيان. اذا خليو كلشي خيطات زيرو وركبو البريز وهكذا غادي نبداو. هادي لا بروميير فيتاس اخواني. ها دوزيام فيتاس. اذا ها نتوما كيف ما كتلاحظوا هذاك الكونتاك اللي كان عندنا اخواني كان عندنا هنايا هو هذا كان المشكل ديالو ضايع وكان ما كيوصلش مزيان لان هاد لي زومبلاسمون ها هما اللي تيبانوا لكم اخواني بحال الا كانوا متسخين شي شويه. حنا قمنا يعني نقيناهم. ها نتوما كتشوفوا اخواني ها الفيتاس الاولى وها الفيتاس الثانيه اخواني. اذا المجفف الشعر ديالنا ولا الحمد لله دابا مزيان. ما بقى لينا دابا اخواني الا اننا نرجعوا هاد قبل هاد الشيء نرجعوا الكابل، نرجعوا هاد لومبلاسمون هذا ديال الكابل للمكان ديالو كيف ما كان المره الاولى، يعني باش ترجع كلشي الامور ترجع للنصاب ديالها كيف ما كانت المره الاولى اخواني. اذا غادي نرجعوا هاد الفيس نصيروه مزيان باش الكابل ديالنا يشد بلاصتو. ثم ردوا هاد السيبور اخواني ها هي اللي تشوفوا حتى هي المكان ديالها. هكذا
وردوا هاد لابلاكيت لمكانها اخواني. بعد ما ردوا لي بوزيسيون كاملين تحت، نحاولوا اننا نبداو بهاد الجهه الاولى، ومن بعد غادي نحاولوا اننا نوسعوا الامور بشويه هكا. هانتوما اخواني راه واحد كونتاك هرب لي المكان ديالو. هانتوما كما كتشوفوا اخواني هاد الامور ولات مزيانه. اذا ما بقى لي اخواني دابا الا انني غادي نرجع هاد الكوبر هذا للمكان ديالو كيف ما كان المره الاولى. غندير له شي شويه ديال النيطواياج كيف ما كتشوفوا راه فيه شي حاجه هنايا يعني خاصو يتنقى شي شويه، وغتولي الامور مزيانه. نتمنى الاخوان انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحصه وتبعتوا معايا هاد الاصلاح هذا ديال هاد المجفف الشعر يعني دقه. شكرا على التتبع ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.